دخل الإمام ابن سيرين إلى أحد المساجد، يقول: فوجدت شابا عمره لا يتجاوز 10 سنوات. لو تأملنا في حال شبابنا اليوم إلا من رحم الله، يقول عمره لا يتجاوز 10 سنوات، واقفا يصلي وكأنه جذع نخلة من شدة خشوعه. يقول: لما انتهى من صلاته ناديت: يا غلام أقبل، ابن من أنت؟ قال: أنا ولد يتيم ليس لي أب ولا أم. قال: أترضى، إمام من أئمة المسلمين، قال: أترضى أن أكون لك أب وأن أقوم بشؤونك؟ قال: أوافق. تأملوا، 10 سنوات ويتيم. قال: أوافق، ولكن ب5 شروط. يا الله! فتعجب الإمام، قال: وما هي شروطه؟ قال: شرطي الأول: هل ستطعمني إذا جعت؟ قال: أطعمك حتى تشبع. قال: شرطي الثاني: هل ستسقيني إذا عطشت؟ قال: أسقيك حتى ترتوي. قال: شرطي الثالث: هل ستكسيني إذا عريت؟ قال: أكسيك بأجمل الثياب. قال: شرطي الرابع: هل ستشفيني إذا مرضت؟ قال: أما المرض أقدم لك الدواء والعلاج والله يتولى شفاك. قال: شرطي الخامس: هل ستحييني إذا مت؟ قال: أما هذه فلا، لأن الحياة والممات بيد الله سبحانه وتعالى. فتأملوا ماذا قال هذا الصبي. قال: يا رجل، يا هذا، ما دمت لا تستطيع أن تشفيني إذا مرضت وأن تحييني إذا مت، إذن اتركني. قال: ولمن أتركه؟ قال: اتركني للذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. فقال الإمام: لا إله إلا الله. توكل على الله فكفاه الله سبحانه وتعالى.